سلام البنات، سلام حبوبات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. البنات اليوم جبت لكم طاجين الزيتون بنتو روعه، جربوه ما راحش تندموا. البنات نحتاجو ملعقة صغيرة زبدة، نديروا لها ملعقة صغيرة زيت، ونديروا اللحم، ونديروا نصف حبه بصل مرابيه، ونديروا نصف حبه طماطم مرابيه. اما بالنسبة للتوابل نحتاجوا ملعقة صغيرة حرور، ملعقة صغيرة سكنجبير، وملعقه صغيرة كركم، وحبات كبابه، وعود قرفه، ونحتاجوا الرند. كيما انا ما عنديش رند درت بلا رند. نقلوا اللحم مليح مع البصل والطماطم، من بعد نمرقوه ونغلقوا عليه الكيكوطه ونخلوه يطيب حتى نشوفوا المرقه تاعنا ثقالت. من بعد نضيفوا لها الزيتون اللي يكونوا غليناه من قبل، ونخلوه يقعد واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق، من بعد نطفوا عليه. البنات خليكم على فيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. البنات ما تبخلوش عليا بال j'aime باش تطلع معنا القناة.